هاد صاحب السيارة. سيارة سيارة، ايوه يلا سيارة يا جماعة، CM CM يا حب. ثلاث سيارات اليوم لثلاث اشخاص، هاي الكيا سيرنتو وهي ال CM، وعندكم هون خمس مواتير في الكرتوني، غسالات اوتوماتيك، افران، شاشات. اللهم صل على سيدنا محمد. هذا الشيء تقدم من شركة انفينيتي يا جماعة. طبعا بسكويت بيرانتو كل 3 ب 20، الكل خبر فيها، واليوم حان الوعد وحان ان شاء الله تعالى ياخذها اخ ام اخت للجوائز. وشفت عندكم ما شاء الله هون على البرادات يعني جوائز بحر، وعندكم هون الشاشات، وعندكم كمان السيارة الثالثة هي السانتا في. خليكم معنا لحتى نشوف مين بده ياخذين، اخ ام اخت، فتابعوا معنا. حجرا نزيل ولا نعيق، وتخط أيدينا الطريق، بلد زهت بدمائنا أفديها أفديها إن قل الرفيق. طبعا هلا بلش السحب، وراح ان شاء الله تعالى كمان نبرم ونشوف مين بده يبلش. بداية رح نبلش ان شاء الله تعالى بالجوائز الطردي، خليكم معنا. يلا عشت، يلا ينصر دينك. هيك بدنا عالم معلمين. يلا عمو، يلا عمو، عندنا 26 خلاط يا جماعة، واثنين 28 خلاط. لا بغى ترجع ولا قال استنى، لا بغى ترجع. طبعا حاليا هلا سحبنا 28 ورقة ل 28 اخ واخت، طبعا على الخلاطات، وعم نذيع الاسماء. وسيم علي القدور كمان ربح خلاط. طيب بالنسبة لباقي الاسماء شلون الناس بدها تعرفها؟ حتكون ضمن اول تعليق؟ يكون في قوائم تنزل على كل الصفحات. نعم. وبعدها راح نشارك على صفحاتنا. نعم. مبارك سلف. فيا جماعة له اسم ان شاء الله تعالى رح تكون القوائم ضمن اول تعليق. كهدي سخانة كهربائية من شركة انفينيتي. زاد الإله تقاكم، شرفتم أبناءكم، شرفتم أبناءكم. أهلا بكم، أهلا بكم، أهلا بكم. 10 فران يا جماعة، اللي حابب يجدد مطبخه، بيته، سيارته، ميتوره، لك خلاطه، ما بتطلع من هون الا ومعك جائزة من شركة انفينيتي. طبعا مشكورين شركة انفينيتي على هاي المسابقة. هاي المسابقة راح تكون من عشرات المسابقات. بلشنا بأول فرد وراح للأتارب عبد الوهاب السوادي، آخر رقم بطاقته 41. خذ مني صار 7. عائشة العلي من صرمدة، آخر رقم بطاقة 62. فعلا للدنا وخطابا، وتزين الساحات في أسواقنا. باسل محمد خالد مبيض من معرة مصريين، آخر رقم بطاقته 25. ربح براد. السحب هلا حاليا على 10 غسالات. مو غسالة ب 10 بزر. عمر جميل، مع كفالة سنة معلم. احلى ابو يوسف لك عمي، انا شريكك بالمسابقة. عمر جميل، عمر جميل. هيك بدنا عالم. اول رابع غسالة معنا وكفالة سنة، عمر جميل حب رماز من الجانودية، اخر رقم بطاقته 21. ما في زقفة، ما في شيء، ما في صوت، شو بكم يا شباب؟ عمر جميل ربح معنا غسالة. طبعا يا جماعة، 5 بطاقات، 5 ميتورات عنتاني نشفات بالورق. بس اعطينا رقم بطاقة. ربيح ماتور معلم يجي ياخذ حقه من 300 دولار ويعيف البطاقة. شغال؟ بايدي رح اسحبها؟ يا شباب اعفوني، والله اعفوني، والله اعفوني. طيب سيك بس لا اشلح. بس لا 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 والله. ما في داعي لك عمي والله. معليش. هلا رح نقول بسم الله، بتمنى ما حدا يزعل منا، بتمنى ما حدا يزعل. سيارة، سيارة. قرب كاميرتنا. سيارة. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله، بسم الله، بسم الله، بسم الله. الله يرزقك مين ما كنت تكون. هاد صاحب السيارة. حارم، حارم، حارم. أحمد وليد ناصر. من حارم. أحمد وليد احمد وليد ناصر من حارم ربح مع سيارة، سيارة 2000 دولار، 3000 دولار، 3.5. سيارة يا جماعة، سيارة. الاسم احمد هادي عبد الرزاق. احمد هادي عبد الرزاق. ايه يا زلمة، ابن اخوي طلع له مقص. وحدي وحدي هيك ما يمشي الحال. ايوه يلا سيارة يا جماعة، CM، CM يا حب. ورجينا نشوف، ورجينا. باتبو. وين باتبو يا شباب؟ باتبو، سف على باتبو يا جماعة. أحمد عبد الهادي صياد، أحمد عبد الهادي صياد. امسك معلم، لك امسك، امسك، لك امسك. أحمد عبد الهادي صياد، آخر رقم بطاقته 0 من باتبو، ربح سيارة CM مقدمة من شركة انفينيتي. صياد.